تدريب التنين اللي براسين بيفشل إن هو يغرقه بالمية، وفجأة بيخاف التنين من هيكب وبيبدأ يرجع لورا. والأول مرة بينجح هيكب في إن هو يرجع تنين للقفص بتاعه، وده بسبب إن التنين خايف من التعبان السمك اللي كان مع هيكب. وبيتصدم جوبر وكل اللي في الحلبة لما بيشوفوا اللي حصل، وبيروح هيكب بيصنع سرج لتوسلس وبيركب على ظهره، وبينجحوا فعلا إن هم يطيروا مع بعض. ولما بيقعوا على الأرض بيلاحظ هيكب إن العشب بيخلي توسلس هادي، وساعتها بيستخدمه في الحلبة وبيقدر إن هو يهزم تنين تاني. ولما بيبقى بيلعب مع توسلس بيكتشف حاجات كتير أكتر عن التنانين وبيستخدمها في الحلبة وبيهزم بيها تنانين كتير، وده بيخلي أهل الجزيرة يحبوه ويقربوا منه ما عدا استرد اللي بتبقى غيرانة منه وبتبدأ تراقبه. وبيرجع استويك واللي معاه الجزيرة تاني بعد ما التنانين هجمتهم، وبيعرف جوبر إن هما ما قدروش يوصلوا للعش. وبيتفاجئ استويك لما بيلاقي إن كل أهل الجزيرة بيهنوه. لما بيسأل جوبر بيقول له إنه هيكب بقى أكتر شخص بيهزم تنانين في الوقت ده. وبيركب هيكب على ظهر توسلس وبيبدأوا إن هما يتدربوا على الطيران. ولما توسلس بيطير عالي في السماء بيقع هيكب من على ظهره، وقبل ما يقعوا هما الاتنين هيكب بيوصل لتوسلس وبيقدروا هما الاتنين يطيروا مرة تانية، وكمان بينجحوا إنهم يطيروا بسرعة كبيرة جدا ما بين الصخور. ولما هيكب بيبقى في البيت بيجي والده وبيقول له إن هو فخور جدا باللي هو عمله، وبيديله الخوذة بتاعت والدته علشان تحميه وهو في الحلبة. وتاني يوم بيحارب هيكب واسترد التنين تاني، وطبعا بينجح هيكب إن هو يهزم التنين بكل سهولة. وبيتضايق استرد لما حكيمة الجزيرة بتختار هيكب علشان يقتل أول تنين بكرة، وطبعا هيكب بيبقى متضايق وبيروح لتوسلس علشان ياخده ويمشي من الجزيرة. لكن بيتفاجئ لما بيلاقي إن استرد مستنياه في الوادي وبتضربه لأنها شاكة إن في حد بيدربه. ولما توسلس بيشوفها بيحاول يهاجمها، لكن هيكب بيمنعه وبيقول لها إن ده صديقه توسلس. ولكن استرد بتبقى مصدومة فبتسيبهم وبتجري، وقبل ما توصل لأهل الجزيرة بياخدها